السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني عشاق طيور الزينة في قناة التجمع الدولي لطيور الزينة، حياكم الله من جديد. نحاول نتكلم الموضوع يناسب الموسم اللي هو الخريف. الله سبحانه وتعالى خلق الكون ترتيب ونظام معين ودقيق. نلاحظ الغذاء الفواكه حسب الموسم. مثلا يعني البرتقال ولو بهالوقت ظلوا يزرعون كل شيء، البرتقال بفصل الشتاء يناسب الجسم، والرقي كذلك بالصيف، والبطيخ، وكثير ما نقدر نعدد الأكل والفواكه حسب الموسم. كذلك الحيوانات عندهم نظام غذائي حسب الموسم. هسه احنا بالخريف يصير عندهم جهد وتعب، نحاول نركز عليهم بالغذاء اللي يمدهم بالطاقة والدهون يناسب جسمهم، والفراخ اللي عمرهم شهرين أيضا يحتاجون الطاقة. الموضوع ربما يتكرر لكن للفائدة والمستجدين. بهالأيام ممكن نقدم لهم الفيتامينات، البروتينات، المتممات الغذائية، لكن إذا وضع البيض، احنا هذا الموضوع اليوم مناسب. أسئلة تسأل يقول عندي طيور وأريد أحط لهم الفيتامينات والبروتينات. احنا بشهر الثالث أو بالثاني نظل نقدم لهم البروتينات والفيتامينات، لأن باعتبار احنا حابسينهم الطيور وخاف يصير عندهم مشكلة بالغذاء، نركز عليهم بهذا الأكل، الفيتامينات والبروتينات، الفيرتيفيت. لكن الأنثى بمجرد أن تضع أول بيضة نقطع عنها المتممات والفيتامينات حتى لا يصيبها تسمم أو تعب ويأثر على فراخها والبيض. ممنوع نقدم لهم الفيتامينات وعندهم فراخ، يأثر على الأفراخ. مجرد ما يبيضون نتوقف عن وضع الفيتامينات. نقطة جدا مهمة هذه. إذا واحد يريد يحط له يقوي مناعتهم، يخلي له مثلا يصير عندهم رشح الطيور أو انفلونزا، تحط لك قطعة ثوم بالمشربة 8 ساعات تنقعها، وقطرات من الليمون وتخلي لهم 24 ساعة، تالي ترفع عنهم وتحط لهم ماء طبيعي. هذا يفيد يقوي مناعتهم أو يكافح البكتيريا. الأخ محمد علي ضاف بالفيسبوك أيضا تقدر تخلي لهم زيت الحوت اللي احنا نسميه أوميجا 3 الاسم العلمي. عندي الطيور مرات يصيبهم تعب، تلاحظ يصير عنده صعب بالتنفس، أو مثل يصير فيه مثل يسمونه بالعربي مثل بلغم احنا نسميه، أو مخاط، تخلي لهم القرنفل، عفوا مو القرفة، القرنفل، حتى جهاز التنفس يقوي. أنا شخصيا المربي والطيور تقدر تستعمله. هذا شلون تخليها متنقعة لهم من الليل، مثل تخلي حبتين أو 3 بالمشربة حسب المشربة، إذا صارت كبيرة أكثر تخلي لهم بالمشربة. دائما إذا تضيف شيء للماء 24 ساعة مو أكثر، تخلي لهم يشربونه وترفع عنهم، جدا صحي لهم. الجهاز التنفسي إذا العصفور صاير خامل جدا مهم، هذا أحسن من الأدوية الكيميائية. أنا شخصيا عندي دواء كيميائي مال الربو، لكن هذا القرنفل استعملته تقريبا أسبوعين. أنا قاعد بالليل وأشرب الصبح 7 حبات والحمد لله والشكر. الصحة قبل لا تلاحظوا من أسجل صوتي دائما عندي قحة، بس هسه الحمد لله والشكر هواي أحسن. هذه بعض الأمور والنصائح لطيورنا الغاليين علينا. هذول أبناء ياسمين الأبيض،
هسه عندهم بيض الأم، أتمنى يطلع أبيض على الوالد، أكيد حاملين هم الوراثة من عده، إن شاء الله يطلعوا مثله. وبموسم الشتاء نخفف، ما نقطع عنهم الفواكه والخضار، لكن نخفف، أعطيهم بالأسبوع مرة واحدة، لأن مثل ما نعرف الفواكه والخضار باردة، وما موسم الشتاء جسمهم يحتاج إلى دفو وطاقة. هسه دائما أعطيهم، خاصة الطيور تحسن، أعطيهم النباتات الشوكي، دوار الشمس، أعطيهم الحبل الشمسي جدا ضروري لهم، يحتاجونه. هسه القنبز أيضا أقدمه لهم بهاي الفترة، والحمد لله هسه هم كملوا مرحلة غيار ريش، بدأ نشاطهم من جديد، والتغريد بدأ مرة ثانية. بس الأعشاش رفعتهم عنهم، هسه أرجعهم بشهر الواحد لو بالثاني. والطريقة مال هالسنة راح أخلي كل عصفورين من الحساسين بخانة واحدة، حسب رغبتي شنو أريد الإنتاج مال الفراخ يطلعون. وأيضا أحاول قدر الإمكان ما أخلي الإخوان يتزاوجون، جبت لهم سويت تبديل حتى ما يتزاوجون الإخوان، لأن جو بارد هسه، وحتى إحنا هسه ما نقدر نطلع إلا بالقمصلة باردة. حتى هدوء صار بشهر التاسع، طيور الطبيعة، الغربان، النورس، البعيجي، كلها تهاجر تروح للدول الحارة، ما عدا الطيور الكبيرة تموت بهنا، ما تقدر تهاجر. هذا الموسم أو الشتاء، المربي دائما إيده على قلبه، خاصة بالدول الأوروبية باردة، ويفكر بالليل يفكر بالطيور، بالنهار عيونه كلها عليهم، يراقبهم، خاف طير مريض أو شيء. نتمنى من الله تعدي على خير هاي المرحلة، مرحلة البرد، لأن كل سنة نفكر بيها، نحاول نحافظ عليهم، الرطوبة ما نخليها تدخل لهم، حتى الموسم يعدي على خير، ومن الله التوفيق. أنا أفتر بالحديقة جاي أدور على طير عزيز علي، اللي هو القرقف تويتي، ومحضر للجوزة، ومتعلم على صوتي، من أصفر له تصفيرة معينة يجي، بس ما أدري الظاهر رايح للجيران. تعال، شفتك، تعال، هلا، أيوة بين. الطيور الطبيعة العيب اللي بيها إذا ربيتها أي شباك يشوفونه يدخلون بيه، بس هذا العجيب، يجوني ضيوف مساجون الدنماركيين عندهم مشكلة ويا الطير، حليتها،
من يشوف واحد غريب يتجنبه. سبحان الله هذا يعرف ما يحط على أي واحد، وأتمنى هاي الصفة الزينة بي تظل، ما يحط على أي واحد، إذا حط على واحد يروح يعني. هذا الطير كلش حبيته، حلو، طائر جميل، واللي عنده معلومات عنه يزودني، بصراحة ما أعرف نفي لو ذكر. لكن بالبيت يجمع خيوط ويحطهم فوق الستارة، فوق البردة. هاي العلامة مالت الأنوثة. عصفور جميل هذا. زائدا بالبيت ما يخلي لا بقة ولا عنكبوت، دائما يهجم عليهم وياكلهم، هاي الحلوة بيه. ونحاول إن شاء الله بالشتاء ما ننسى نخليه برا، لأنه هو متعود المغرب يدخل من الشباك. هاي نحاول احنا تكلمنا، بس المشكلة الواحد من يفتح الكاميرا لازم أنا ذيك الأيام متعود أكظ بيدي ورقة وأدون المعلومات اللي أريد أقولها حتى لا أنسى معلومة، لكن هذا قدر الإمكان اللي سولفنا بيه. الأدوية فوائدها وأضرارها، يعني حتى المعلومة اللي نسيت أقولها، إذا واحد عنده طيور عندهم فراخ من تقدم لهم أدوية كيميائية ربما تموت البكتيريا، تتلف البكتيريا النافعة عندهم. هاي أهم من الأضرار أيضا، دير بالك. تحاول قدر الإمكان تعطيهم الأكل الطبيعي حتى يحافظون على سلامتهم. إلى هنا نختم الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، التوفيق للجميع، في أمان الله.